تعال، وش فيك؟ في كرة ثانية. وش؟ كرة ثانية ورقة. وش سألتني 20 سؤال من دخلت، وش؟ أنا سويت الحين هذا. انتوا عيال محمد بس تسألون. هذا ايه أنا سويته. ايه تو انا عزوز صورنا فيديو. واد. انا وعزوز. بكرة أمس. قبل شوي انتوا ما كنتوا هنا، كنتوا عند عمي ابو عزيز. لا عن جدي دحين. جدك دحام. إيه الثاني. جدك دحام الثاني. إيه اللي راسه كبير والله. علمه صورتك، وين؟ ايش فيه؟ من هو؟ راسه كبير. شوف يا عمي يقول عند عمي اللي راسه كبير. خلاص. يا ويلك صورتك. الحين ارسل عمي. فاهم غلط. دحام ولد اختي راحوا البيت عمي دحام، وكانوا يتكلمون عن دحام. عن دحام، مو دحام جده، عن دحام الراس الكبير. حنا عندنا 4 دحام. المهم قالهم مين جدي؟ قالوا لا مو جدك. قال مين أنا؟ هو سمعهم يقولون دحام. قال مين أنا؟ قالوا مو أنت. قال جدي. قالوا لا. قال جدي الثاني. قالوا لا، دحام الراس الكبير، يقصدون جدنا. هذا سمع دحام الراس الكبير. جاء سألته قلت وين كنتوا؟ عند دحام أبو راس كبير. فوشو الأطفال بالعمر هذا على طول يحفظون الكلام هذا إلى سن 10 كذا يبدأ، إلى سن 10 سنوات هو أفضل وقت يحفظ فيه. كل ما يكبر الشخص يصعب الحفظ عنده، بس يكبر الفهم عنده، يزيد الفهم يزيد والحفظ ينقص. إيه هذا فوشو لازم الأطفال تعلمهم منهم صغار، من عمر 3 سنوات. قبل يومين حمدان جالس يتغدى، جاي يتغدى معي، جت الشغالة تبي تاخذه خبز ولا خاثر، جت الشغالة تبي تاخذه يقولها رخ رخ. هو تو عمره 2 حمدان، أتوقع بعد أقل من 2.